لماذا يسمح لجميع الرجال المسلمين بالزواج من 4 نساء؟ That's two questions. But are you a Christian? الأخ لديه سؤال وهو: لماذا يبيح الإسلام للرجل أن يتزوج حتى 4 زوجات؟ لماذا يسمح البعض للرجل بالتزوج بأكثر من زوجة؟ القرآن هو الكتاب الديني الوحيد على وجه الأرض الذي يقول: تزوج بواحدة فقط. تقرأ الكتاب المقدس أو تقرأ الراما أو تقرأ المهابارات أو تقرأ الفيدا، فليس هناك كتاب ديني على وجه الأرض يقول تزوج بواحدة فقط بجانب القرآن. إذا قرأت رامايانا وهي الكتب المقدسة الهندوسية، فإن الأب لشيرام كان لديه أكثر من زوجة واحدة، وإذا قرأت المهابارات فهي مسيحية. كم زوجة لديه؟ 4 أم 10 أم آلاف أم 10,000؟ إن لديه 16,108 زوجات، فهو إذا كان مسيحي فيستطيع أن يكون لديه 16,108 زوجة. فلماذا لا يستطيع المسلمون أن يكون لديهم 4 زوجات كحد أقصى؟ إذا قرأت العهد القديم فإنه يقول أن سليمان عليه السلام كان لديه 700 زوجة، وإبراهيم عليه السلام كان لديه 3 زوجات. لهذا فإن العهد القديم يخبر بأنك تستطيع أن تتزوج أي عدد تريده من الزوجات. نفس الحال بالنسبة للعهد الجديد، فإنه يقول أنه يجب عليك اتباع العهد القديم. إذن في الهندوسية وفي المسيحية فإنك تستطيع أن تتزوج بقدر ما تريد. في وقت لاحق وضعت الكنيسة قيوداً على أن يتزوج المسيحيون زوجة واحدة فقط. في وقت لاحق مرر الحاخام بيتشيمكان يودا بإشارة ويقول إنه يجب عليك الزواج بواحدة فقط. خلاف ذلك فإنهم كانوا يتزوجون في السابق بقدر ما يشاءون. فهذا قانون العقوبات في الهند في عام 1954 الذي وضع قيوداً وقال بموجب قانون الزواج الهندوسي الخاص يجب أن يتزوج الهندوس واحدة فقط، ولكن في الكتب المقدسة ليس هناك قيود. الآن دعونا نحلل ما يقول القرآن الكريم، حيث يقول القرآن في سورة النساء آية 3: تزوجوا ما شئتم من النساء 2 أو 3 أو 4، فإن خفتم ألا تعدلوا بينهن فتزوجوا واحدة فقط. هذه الجملة فإن خفتم أن لا تعدلوا فتزوج واحدة فقط، هذه الجملة وردت فقط في القرآن ولم تذكر في أي من الكتب المقدسة الأخرى. الآن دعونا نحلل لماذا يأذن القرآن للمسلمين بالزواج من 4 نساء على الأكثر؟ السبب هو أن الذكور والإناث بطبيعتهم يولدون بنسب متساوية، ولكن إذا سألت أي طبيب أطفال فسوف يخبرك الطبيب أن الطفل الأنثى تعد أقوى من الطفل الذكر في محاربة الجراثيم والأمراض. لذلك يكون لديك عدد أكبر من الوفيات بين الأطفال الذكور مقارنة بالأطفال الإناث. لذلك ففي سن الأطفال تكون الإناث أكثر من الذكور، وحيث تستمر الحياة هناك موت بسبب الحروب وبسبب إدمان الكحول وبسبب إدمان المخدرات وبسبب حادث ما. ففي كل هذه الحالات فإنه يموت المزيد من الرجال مقارنة بالإناث. لذلك يوجد اليوم في العالم عدد أكبر من الإناث مقارنة بالذكور. في عدد قليل من البلدان مثل الهند والصين يكون عدد الإناث أقل من عدد السكان الذكور بسبب قتل الأجنة الإناث ووأد الإناث. في الهند ووفقا لتقرير الBBC فإن كل يوم يتم إحباط أكثر من 1000 محاولة إجهاض بعد تحديد الإناث. إذا قمت بضرب هذا الرقم في 365 فستحصل على إجمالي أكثر من 1,000,000 حالة يتم إجهاضها كل عام في الهند بعد تحديد الإناث. إنهن إناث، ووفقا لتقرير مستشفى تاميل نادو الحكومي فإن من أصل 10 إناث ولدن أحياء تم إعدام 4 منهن.
إذا تم التوقف عن هذه الممارسة الشريرة لقتل الأجنة الأنثوية والرضع في الهند، حتى في الهند سيصبح عدد الإناث أكبر من عدد السكان الذكور. حتى في الصين إذا تم التوقف عن هذه الممارسات الشريرة سيصبح عدد الإناث أكبر من عدد السكان الذكور. اليوم إذا قمت بالتحليل في الولايات المتحدة وحدها فهناك 4.7 مليون أنثى أكثر من الذكور، وفي المملكة المتحدة وحدها هناك 1.2 مليون أنثى أكثر من الذكور، وفي ألمانيا وحدها هناك 1.6 مليون أنثى أكثر من الذكور، وفي روسيا وحدها هناك 10.6 مليون أنثى أكثر من الذكور. والله وحده يعلم أن عدد الإناث أكثر من عدد الذكور في جميع أنحاء العالم. إذا كنت أتفق معك في أنه يجب على الرجل الواحد أن يتزوج امرأة واحدة فقط، على افتراض أن أختك تعيش في أمريكا، أو تخيل أن أختي تعيش في الولايات المتحدة، والسوق مشبع حيث أن كل رجل وجد زوجة لنفسه، ولكن سيكون هناك 4.7 مليون أنثى لن تجد لها شريك للحياة. وإذا تصادف أن تكون أختك واحدة منهن، إذا صادفت أختي أنها واحدة من هؤلاء 4.7 مليون أنثى لم يجدن شريك حياة لأنفسهن، فإن الخيار الوحيد بالنسبة لهن هو إما أن تتزوج من رجل لديه زوجة بالفعل، أو تصبح ملكية عامة. ملكية عامة مثل هذه الكلمة القاسية هي الكلمة الأكثر تعقيداً التي يمكنني استخدامها، ولا يمكنني استخدام كلمة أفضل. أنت تعرف أن في أمريكا اليوم تقول الإحصائيات أن الرجل لديه 8 شركاء مختلفين في المتوسط قبل أن يستقر مع إحداهن، حيث أن وجود العشيقات هذا أمر شائع جدا، قد يكون 5 أو 10 أو 20 أو 30 فلا توجد مشكلة لديهم. ولكن أن يكون لك أكثر من زوجة واحدة قانونيا هذا أمر لا ينزل من حلقهم، أي لا يستسيغوه. عندما تكون المرأة عشيقة فإنها لا تحصل على حق وتكون مهانة لأنها لا تعامل بشكل جيد، بينما في الإسلام عندما تصبح المرأة زوجة ثانية فإنها تحصل على الشرف والاحترام بشكل صحيح، فهي تعامل بشكل جيد. أي امرأة متواضعة إذا سألتها هل تفضلي أن تكوني زوجة ثانية لرجل متزوج بالفعل أو أن تصبحي ملكية عامة؟ فإنها ستختار الأولى، أي أن تكون زوجة ثانية. لهذا أعطى الإسلام الإذن لبعض الرجال أن يكون لديهم أكثر من زوجة لحماية حياء المرأة. Coming to your second question. Is it allowed for ladies to marry 4 men? Are you convinced with the first answer? I'm convinced with the first one. MashaAllah. So you're convinced. Okay. يسأل الأخ: هل للمرأة أن تتزوج بأكثر من زوج واحد؟ إذا حدث ذلك فسيتم تضخيم هذه المشكلة أكثر، كما أن المرأة إذا تزوجت بأكثر من زوج واحد فإن المشكلة تكون مبالغ فيها، وهذه هي النقطة الأولى. النقطة الثانية: إذا كان للرجل أكثر من زوجة واحدة وإذا ولد الطفل يمكنك بسهولة تحديد الأب والأم، ولكن إذا كان للمرأة أكثر من زوج وولد الطفل But DNA is still allowed. Brother, let me finish the answer, na? You asked the question, was I interfering? Was I interrupting? Yes or no? No. No. So why are you interrupting? After I finish, you can ask, na? I'm a medical doctor. Are you a medical doctor? No. I'm a medical doctor. I know about DNA testing. I'll come to it. إذا تزوجت المرأة بأكثر من زوج واحد فتزوجت زوجين وولد ولدا، وإذا ذهب للالتحاق بالمدرسة وإذا كان السؤال عن والده فهنا يجب عليها إعطاء اسمين. أن تتحدث عن اختبار الحمض النووي DNA. اختبار الحمض النووي هو اختبار حديثا. هل كان تحليل الحمض النووي موجود قبل 50 عاما؟ هل كان موجودا؟ الإجابة لا، لأنه اكتشف حديثا. ومع ذلك
فهو ليس مؤكدا 100%. حتى لو وافقت أنه مؤكد 100%، فإنه موجود فقط الآن، ولم يكن موجودا من قبل الإسلام، أي لم يكن موجودا منذ زمن قديم الأزل. وهذا ليس فقط السبب الوحيد. حتى لو وافقت غدا على أنه أصبح 100% مثاليا، فهذا ليس السبب الوحيد. يخبرنا العلم اليوم أن الرجل يعد قادرا لتعدد الزوجات في الطبيعة مقارنة بالنسبة لمقدرة الأنثى. يخبرنا العلم كذلك اليوم أنه خلال الدورة الشهرية تخضع المرأة لتغيرات نفسية معينة، وبالتالي ليس من الممكن لها أن تقوم بدور تعدد الأزواج، ولكن الرجل لا يخضع لهذه التغييرات، ومن الممكن له أن يقوم بدور تعدد الزوجات. يخبرنا العلم اليوم أنه إذا كان للرجل عدة شركاء من الجنس الآخر وكنا جميعا مخلصين فلا توجد مشكلة، ولكن إذا كان للأنثى من الجنس الآخر شركاء متعددون وجميعهم مخلصون، فهناك فرص لظهور الأمراض المنقولة جنسيا، وسيعود هذا المرض إلى الشريك الذكر. إذن طبيا فإن من غير المقبول أن يكون للمرأة شركاء متعددين، ولكن من الناحية الطبية والعلمية من المقبول أن يكون للرجل عدة شركاء.